الصحراء ككل. الناس راهي تدي في 30 40 مليون في الشهر، راهي لاباس عليها هي ولادها. نحن اليوم انا حايرين في عشانا. واش بك راجل؟ واش راه يقول لاباس علينا؟ نعم، انا ماشيش لاباس علينا. نحن نطلبوا من الجزائر نكونوا راقدين نخلصوا، ما عندنا مشروع، ما عندنا usine، ما عندنا لا بعير، ما بقى لنا والو. باغي نولوا في ديارنا نخلصوا حتى يديروا لنا المصانع ويديروا لنا الدباره. عين قزام ما فيها حتى شي، تيمياوين ما كان شي، تنزواتن ما كان، y a rien، y a rien. وصلت القضية للعظم. اليوم الجزائر لازمها تجي تشوف لنا المشاكل نتاعنا. اليوم الجزائر تجي تخدم لنا ديار، تجي تخدم لنا الطرقان، تجي تعاوننا، تجي تعطينا، تجي تقسم علينا. La richesse algérienne doit être distribuée entre les citoyens algériens équitablement. ما كمش نتوما في الحراش وما كمش نتوما في بومرداس ولا حيدرة لاقينا طيارة تروح باريس، تروح لندن، تروح الماريكان، اروح روح التنزواتن.